الاول كيفاش بدات؟ والله من الاول ساعة احنا تلاقينا يعني في point اللي هو نوع من انواع الفن، فهمتني، اللي هو فيه يعني اقسام باهيه وفيه اقسام خايبه، فهمتني. تو مثلا ال groupe نتاع métal، ميتاليكا، فما ال heavy metal، فما ال death metal، فما ال métal normal اللي هو يناقش قضايا سياسيه، فهمتني. انا نسمع النوع هذاك خاطر نحسه يعني يعيش معايا في حياتي، في قضايا، كيما الراب، كيما اي حاجه. bon، الجماعة ذوما خرجوا يعني تغرموا ياسر، دخلوا للاعماق نتاع ال domaine هذايا، فهمتني، ولا يتبعوا في حاجات ما كذبوش. والله سامحني في كلمه، شكون يقول لك الغرب قاعدين يدوروا فينا بال commande، كيما سامحني كل فيروس يلصقوا فيك، يعني ما يسيبوك الا ما تمشي معاهم، فهمتني. قليل ياسر وين تلقى واحد هكايا بمخه، يعني يعرف روحه هو شنو يحب، فهمتني. تو سامحني تجي الواحد بطال، لا عنده لا خدمة لا حتى شيء، يبدا ما نعرفش مترز ولا عنده الدكتوراه، فهمني، انسان يبدا ناقم على حياته، يجي واحد يلصق فيه يقول له اسمعني، راه ما فماش اله، فهمتني، فما شيطان يحكم فينا، وتجيب له des antiques وتجيب له الالهات نتاع قبل، فهمني، وتجيب له تصاور وافلام، bien sûr باش ينجر معاهم وباش يمشي معاهم. يبداو قاعدين يشدوا يبدا ميبر، الميبر اللي نخيطوا به، فهمتني. مثلا تجي واحدة تقول نحب نعمل piercing، فهمتني، يجيو قدام الناس الكل، فهمتني، يدوروا بها هكايا، فهمتني، يبداو يغنيوا وكل شيء، يشجعوا فيها بالغناء وبالغناء نتاع الشياطين نتاعهم وكل شيء. normal عندها عادي كي تدخل الميبر من هوني تخرجوا من هوني عادي، والا تدخل في فمها، في خدها، في حاجبها، يعني واحد يوصل قلبه يموت، يعيشوا من الدم والروح الشريره، فهمني. واحد يعيش في الدنيا باش يخرج الانسان الطيب اللي كامن فيه، هما لا، هما ي cherche toujours باش يخرج الشر اللي فيه، الكبت اللي فيه، فهمني كيفاش، ويحاول باش يبرر و c'est fini، ما عادش وقت. شنو مثلا انت الطقوس اللي تعرفهم؟ يعني شنو ما طقوسهم؟ يعني كيفاش يدخل الانسان يعني الانسان العادي يدخل يولي عبد شيطان؟ عبد شيطان والله يبدا ما نعرفش يشوف الدم تولي عنده رغبة باش يشرب، باش يمس، باش يلبس الدم هذاك، باش برشا حاجات، فهمتني. طقوسهم يذبحوا في القطاط، يشربوا في الدم، يقعدوا يبداو يضربوا في رواحهم لين يخرج الدم، يتعاركوا nus، يبداو nus ويتعاركوا شكون يسيل الدم للاخر.